Salam les biologistes, j'espère que vous allez bien et que vous êtes en bonne santé. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo اللي راح نديرو فيها les questions تاعكم en général ce qui concerne le stage. Sincèrement ما كنتش نيماجيني بلي حيكون هذا العدد القليل تاع لي كيستيون مي بون البركه في القليل. بيتيتر في لي دو فيديو اللي كنت درتهم كنت هضرت كلش وشرحت وكفيت ووفيت. جاسبر تكونوا فهمتوا ونبداو على بركه الله. قبل ما نبداو حبيت نقول لكم برك لي كيستيون ماهمش مرتبين صافيك ما كاش ان اوردر هكا باش نستفهم بها. لا كيستيون الاولى تقول اسكو تهمهم لا سبيسياليتي ولا لا نو ما تهمهمش لا سبيسياليتي طونك عندك ليسانس اون بيولوجي ولا ليسانس في علوم الطبيعه والحياه ماش تهمهم لا سبيسياليتي. المهم نتيا راكي عندك ديبلوم ولا عندك سيرتيفيكا سكولاريتي تقول باللي راكي في هذا الدومين تاع لا بيولوجي. نينا لا كيسيون تاعها فيها دو بارتي وقتاش تحطينا لا دوزيام بارتي تاع لا فيديو اني حطيتها تلقايها في لا بار دانفورماسيون. ويدا هذيك هي الورقه اللي نكاشيوها في لافاك. كاين زوج ورق بون كاين ثلاثه. كاين لا دوموند دو ستاج و لا كونفونسيون دو ستاج والطلب الخطي. لا دوموند اي لا كونفونسيون يتسينياو اذا دومونداوهم لكم يا اخي قلت لكم فهمتكم في لافاك وفي البلاصه اللي يديروا فيها لو ستاج. هذه لا دوموند اي لا كونفونسيون. الطلب الخطي اذا دومونداوه لكم راح تواسيوه غير في لوبيتال ولا في لابوغاتوار. فوالا هاد لا كيسيون قالت لي لازم نكون ماستر ما نقدرش نكون L2. سي لو ستاج تاعك عندك دروا ديريه يا L1 يا L2 يا L3 ماستر 1 ماستر 2 عندك لو دروا في نيمبورط كال نيفو ديري لو ستاج تاعك. هذه سي سامبل. فوالا روحي خرجي برك سيرتيفيكا سكولاريتي تاعك ودوموندي ولا روحي البلاصه اللي حديري فيها ستاج سقسيهم واش يسحقوكم بابيي. شوفي لي دو فيديو اللي نخلي لكم ليا تاعهم في لا بار دانفورماسيون روحي ديري ستاج تاعك تو سامبلومون. هاد لا كيسيون بزاف امبورطونط. قالت لي لا تقدري ديري ستاج ميم سي تو ني با ايتوديونت ولا كنتي ديتي ديبلوم تاعك سوا ليسونس ولا ماستر اسكو عندك الدغوا تروحي ديري ستاج. وي بيان سور سي لو بلوز امبورطون مومون اللي لازم نديرو فيه ستاج سي كو هو سوا مود ليسونس ولا ماستر. يخي قلت لكم في لي فيديو باللي لازم ديروا au moins 3 mois à 4 mois au moins 1 mois في chaque département. par exemple bactério biochimie hémato au moins 1 mois باش ترفدوا شويه. فهمتوني صافيك نتوما اصلا كي يكون عندكم ليسونس ولا ماستر عندكم ديجا سيرتيفيكا سكولاريتي الوغ خلاص سي بون عندكم ديجا ديبلوم الوغ سي بون راكو تبروفيو باللي عندكم ولا راكو في هذاك الدومين نورمال ياكسبتيكم فاسيلمون و بور موا لازم ديروا ستاج. مروه قالت لي كي نعمروا الورقه اسكو ندوها لافاك ولا ما ندوهاش. دوك سا ديبون واش من الورقه. دوك الا كانت الطلب الخطي على حسب قلت لكم واش دومونداو لكم في لابوغاتوار. الا كان الطلب الخطي ما تحتاجيش كامل لافاك لا بليبار راهم يديروا طلب خطي. الا كانت لا دوموند لا كونفونسيون دو ستاج سا ديبون دوكا تانيك البلاصه ولا لابو هذاك سا ديبون. الا قالوا لك تروحي تواسيها في لافاك روحي. انا ننصحكم شوفوا البلايص ولا لي زوبيتو ولا لي لابو اللي يقولوا لكم ديروا غير طلب خطي ما كاش تروحوا ما كان له تروحوا تكاشيوها في لافاك. هذا مكان صافي نتوما تكونوا شويه انتيليجون وسلكوا راسكم. هذا مكان انا واش ننصحكم. كيستيون تاع اكرام انا نشوفها لا بلوز امبورطونط. اسكو شكون خير ديري ستاج في لوبيتال ولا في لابوغاتوار بريفي ولا في نيمبورط كان. انا بور موا واش نشوف نروحوا بشويه نروحوا وراهم البلايص اللي فيهم عفسه بازيك سي لي ديسبونسير. حبي يقول نتوما باش تروحوا تتعاملوا مع حاجه تقدروا تقولوا سهله شويه بداو بلي ديسبونسير اللي يكونوا قرب ليكم هكذا باش ما تتقلقوش باش تتعلموا شويه ما تكونش كاينه لا شارج اكسيتيرا. ابري لا دوزيام فوا مثلا نتوما في L1 ولا من بعد L2 روحوا ديروا في لوبيتال ان اوبيتال كبير باغ اكزومبل مستشفى ولا القبه ولا. ابري الا لقيتو اوكازيون في البريفي روحوا ديروهم في البريفي باسك كاين بزاف واسمو كاين بزاف لي زاناليز ما كاش في لي زوبيتو كاين في البريفي. هذه كامل نعرفوها رانا في الجزائر. الوغ نتوما اذا لقيتو معرفه ولقيتو اوكازيون في البريفي ما تراطيوش. دوك هذا اذا حبيتو تتعلموا. ولا باغ اكزومبل لقيتو اوكازيون ديريكت في البريفي روحوا ديريكت خاطش ما تقدروش اوكازيون ما تقدروش تراطيوها. هذه هي انا واش ننصحكم روحوا بشويه ديسبونسير من بعد اوبيتال من بعد روحوا البريفي. مي نتوما اذا حبيتو تخلطوها هذيك ولوا لو شوا تاعكم.
مليكه سقساتني قالت لي كلاني درتيه، انا ما صحتليش باش ندير في ال 1 وما صحتليش باش ندير في ال 2. شغل ما باليش الصيف هذاك كان قصير، ومره كانت لا غريف، مره كورونا، صافيك ما صحتليش كامل. بروميير اني قالوا لي ما عندكمش لو دروا، ما كانش على بالي بلي عندي لو دروا، وكان جريت على روحي. مي انا درت ال 3 كي جبت لا ليسونس، درت ال 3 لو ستاج ودرتو 3 موا و بلوتو درتو 4 موا، وتعلمت منه بزاف فايس و ان موند واحد اخر كامل على القرايه. لا كيسيون دوزيام تاع مروه قالت لي ما كنتيش خايفه في ديبي دو ستاج؟ اذا راكي تقصدي خوف سوسيال، حب يقول لو شغل نتلاقى مع ناس ولا لا الحمد لله. مي كنت كوريوز شغل راح نخرج من لا زون دو كونفور تاعي. شغل كنت في لافاك، كنا نقراو، كنا لي زيكزامين اكسيتيرا، ودخلت اون بيريود واحده اخرى لي لازم تكوني عندك تعلم ذاتي، لازم كل حاجه تقسي عليها، كل حاجه تحوسي عليها. كنت كوريوز تانيك، وكنت نخمم اسكو راح نكون كابابل نخدم هاد الخدمه، بس مهما كان الحال مسؤوليه، مهما كان الحال شغل كاين ناس راهم حاطين الاخر لا سونتي تاعهم عندك. اسكو كنت كابابل راح نقدر ونرياليزي واش راهم يقدروا يديروا هما. مي على فان كونت دخلت وتعلمت وليت بالعكس، وليت نرومبلاسي خدامين ما يجوش ولاو يعطوا لي الخدمه ويروحوا. شغل انا كنت نبروفيتي سيكو راني نتعلم وراني نشد في يدي او ميم طون. شغل درت كونفيونس في روحي بلي ما كاش عفسه امبوسيبل، ونقدر كيما هما قدروا يرياليزيو هادشي انا تانيك نقدر نرياليزيه. مي حاجه تاع خوف لا تكوني كوريوز وتخرجي من لا زون دو كونفور تاعك، باسكو لازم نخرجوا منها، هذا ما كان. اسكو نقدر نفتح مون بروبر لابو؟ هذه لا كيسيون اللي تتعاود بزاف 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 بزاف، واللي بالك كنا غلطين فيها شويه. انا وحتى واش كنت نسمع كي كنت في لاباك، قال لك بلي ان بيولوجيست ما يقدرش يفتح لابوغاتوار، لازم تكون كولابوراسيون مع ميدسان. وي عندها نسبه. دوك كي دخلت للستاج قالوا لي بلي ما يقدرش يفتح ان لابوغاتوار ميديكال، ما يقدرش يفتح ان لابوغاتوار ميديكال، حب يقول خاص بالتحاليل الطبيه. مي ان لابوغاتوار دو كونترول كاليتي، جو بونس لي ميكروبيولوجيست عندهم لو دروا يحلوه ان لابوغاتوار دو كونترول كاليتي، حب يقول العفايس تاع كونترول كاليتي ماشي ميديكال. مي في كلتا الاحوال ماشي عفسه مستحيله. شغل طبيب ماهوش نادر لهاد الدرجه انك تصيبي كولابوراسيون مع ميدسان. فوالا هذه هي الحكايه اللي بوتيتر كنا غلطين فيها واحد 50%. انا فهمت باللي كاينه اون ديفيرونس بين لابوغاتوار ميديكال و لابوغاتوار دو كونترول كاليتي. كملنا مع لي كاستيون تاع انستغرام، نروحوا لي كاستيون تاع يوتيوب. اسكو كي ندير ستاج عند البريفي اسكو نخلصهم؟ دوكا سا ديبون. اذا رحتي عند ايكول وهما اللي داروا هاد لا فورماسيون سي سور تخلصيهم، مي اذا رحتي بريفي برك معرفه سي سور ماحش تخلصيهم. يا اوسي الا رحتي نيمبورط كال بريفي اكسبتي اللي يديروا ستاج عنده ماحش تخلصيه، باسكو هو ومن بعد كي يعلمك حيولي يستفاد منك، توليك شغل تخدمي باطل، شغل منفعه متبادله، هو يربح خدام زياده وانتيا شغل راكي تتعلمي. فهمتيني؟ هاي لك الحكايه كيفاش. مي اون جينيرال واش نعرف انا ما تخلصيهمش والله اعلم. هاد لا كيسيون تاع مروه تانيك سبقت لي شويه الاحداث، مي بون جاوب عليهم. اسكو بوست تاع مخبر الصحه العموميه تاع لي باراميديكال اسكو كيف كيما ان بيولوجيست ولا ان تكنيسيان دو لابوغاتوار؟ هاد شغل هاد الحاجه كنت نهضر فيها لا فيديو اللي راهي جايه. مي نجاوبوا على هاد لا كيسيون. وي نفس الرتبه، نفس الخدمه، نفس يتقاسموا كلش. هادوك برك تخرجوا من واسمو تخرجوا من ليكول تاع الباراميديكال، وحنا تخرجنا من لافاك كوم دي بيولوجيست. مي نفس الرتبه، نفس الخلاص، نفس كلش. كل حاجه كيف دونك هادوك قراو 3 سنين وهادوك قراو 3 سنين، سي لا ميم شوز. فهاد لا كيسيون تقول اسكو كاين ديبلوم في لافان تاع ستاج؟ ديبلوم تاع ورق كرتون كيما يقولوا كيما يعطوه لنا في لافاك، ما كاش ديبلوم كيما هذاك ولا كيما يمدوهم في لي فورماسيون لي بدراهم، ما كاش. مي بصح كاينه اون اتيستاسيون تبروفي بلي درتي ستاج شحال لا دوري.
شهر ولا شهرين ولا 3 شهور ça dépend. Voilà. Ou la fin, si vous voulez une deuxième partie de les questions ou le type de vidéos, n'oubliez pas de les mentionner dans les commentaires. Et voilà, c'est la fin. Si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de la liker et partager avec vos amis. Et salam!